تعرفون نص الناس بعد عمر ال30 يمرون بمشكلة البواسير، نزيف، وجع، إحراج، بس أكثرهم ما يعرفون شنو السبب الحقيقي وليش دا تصير. بهذا الفيديو راح أشرح لكم كل شي عن البواسير وأسبابها وأعراضها والعلاجات المناسبة إلها، فخليكم وياي. مرحبا أصدقائي، أنا دكتورة ليندا ممارسة جراحة عامة، راح أشرح لكم عن البواسير بالتفصيل. كل شي تحتاجونه هو بهذا الفيديو، فركزوا وياي. البواسير هي انتفاخ وتورم في الأوردة الموجودة في نهاية المستقيم أو فتحة الشرج، وتحدث بسبب زيادة الضغط على هذه الأوردة، سواء بسبب الإمساك المتكرر أو الجلوس الطويل أو الحمل وغيرها. وأكو عدة أنواع للبواسير، منها البواسير الداخلية اللي تتكون داخل المستقيم وغالبا ما تكون غير مؤلمة وتسبب نزيف مع البراز، يعني تشوفون دم أحمر فاتح. أما النوع الثاني هو البواسير الخارجية اللي تظهر تحت الجلد حول فتحة الشرج وتسبب ألم شديد وحكة وانتفاخ، أحيانا تسبب تخثر، يعني بروز يتجمع فيه دم وتكون مؤلمة جدا. أما النوع الثالث حبايبي هو البواسير المتدلية برولابس، نوع من الداخلية لكن تبرز للخارج أثناء عملية التبرز، ممكن ترجع لوحدها أو تحتاج تدخل طبي. النوع الرابع هو البواسير المتخثرة ثرومبوزد، غالبا تكون خارجية، يحدث فيها جلطة دموية تسبب ألم حاد جدا وانتفاخ واضح. زين، شنو سبب الإصابة بالبواسير؟ ماكو سبب واضح، لكن أكو العديد من العوامل اللي تزيد من خطر الإصابة بالبواسير، مثل الإمساك المتكرر والإجهاد أثناء عملية التبرز، لأنه يزيد الضغط داخل البطن من الواحد يظل يعصر حتى يطلع البراز ويضغط على أوردة الشرج فيخليها تنتفخ، وبالتالي تصير الإصابة. وأيضا من أسباب الإصابة بالبواسير هي رفع الأشياء الثقيلة، وأيضا من الأسباب هي الحمل، لأنه يزيد الضغط داخل البطن وبالتالي يسبب الضغط على أوردة الشرج. وأيضا من أسباب الإصابة بالبواسير هو الجلوس لفترة طويلة بالمرحاض، هواي ناس يقعدون فترات طويلة بالحمام ويتصفحون بالموبايل، هالشي يسبب ضغط على المنطقة ويزيد احتمال الإصابة بالبواسير، فديروا بالكم جماعة الموبايلات. وأيضا قلة تناول الألياف وقلة شرب الماء، الأكل اللي ما بيه خضروات وفواكه وألياف ومش يشربون مي، هذا كله يسبب براز قاسي وإمساك، وبالتالي راح يسبب لكم بواسير. أيضا من أسباب البواسير هي عدم ممارسة الرياضة وقلة الحركة، هالشي يخلي الأمعاء تشتغل ببطء فيصير عندكم إمساك. وأيضا السمنة، لأنها تضغط على أوردة البطن والشرج. وأيضا قلنا الحمل لأنه يسبب ضغط بمنطقة الحوض والأوردة. وهسه نجي على فقرة العلاج، راح أحكي لكم بالتفصيل عن علاج البواسير. أولا شرب الماء والسوائل وتناول الأطعمة اللي تحتوي على الألياف لمنع الإمساك وعدم تهيج فتحة الشرج. ثانيا استعمال ورق تواليت حتى تحافظون على المنطقة نظيفة وجافة. ثالثا الاستحمام بالماء الدافئ أو الجلوس بماء دافئ لتخفيف الحكة والألم. وأيضا أنصحكم بممارسة الرياضة والابتعاد عن شرب الكحول والكافيين محاولة تجنب الإمساك. وأيضا قلت لكم لازم تحافظون على منطقة نظيفة وجافة بعد التبرز، وعدم الدفع بقوة شديدة أثناء التبرز، والابتعاد عن المسكنات اللي ممكن تسبب لكم إمساك اللي تحتوي على مادة الكودين مثل الإيبوبروفين وغيرها، لأنها تسبب إمساك، واستبدلوها بالباراسيتامول. وأيضا كأدوية أنصحكم تستعملون هيمو هيل بلس اللي يحتوي على مواد طبيعية وطبية تعالج الالتهاب وتقلل من النزف وتخفف من التهيج والألم، وأيضا تحتوي على مواد مرطبة ومرممة للجلد ترجع الوضع الطبيعي، يمكن استعماله لفترة شهر أو أكثر حسب حالتك. أو ممكن تستعملون تحاميل نيو هيلر بالليل يوميا،
إلى أن تتحسن الحالة، أو عصارة بروكتوهيل، أو ممكن تستعملون التحاميل والبروكتوهيل سوا. وفي حال كانت البواسير بيها التهابات عندكم ممكن تستعملون حبوب سيفكس أو دافلون حتى تخففوا من الالتهابات وتشافي الالتهاب بهاي المنطقة. وصلنا حبايبي لنهاية الفيديو، أشكركم على وقتكم واستماعكم وحبكم.